عليكم. اليوم جبت لكم واحد الملوي بريستيج زوين تينفع للضياف وسريع دغيا توجديه. عندنا كيلو ديال الطحين، زدنا عليه 2 معالق ديال السنيده حيت كيجي شويه حلو، واحد شويه ديال الملحه، عندنا فانيلا، وعندنا خماره ديال الحلوى. والخليط باش غادي نورقو، هنايا كاينين 5 المعالق ديال الطحين، كاس ديال الزيت، واحد المعلقات ديال الخل، وخماره ديال الحلوى. والعجينه غادي نديرو فيها 125 غرام ديال الزبده ديال التوريق اللي غادي نبسوها مع الطحين. بسم الله على بركه الله. قبل البدء نصلي ونسلم على رسول الله عليه الف الصلاه والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاه دائمه تدوم بدوام ملك الله العظيم. بسم الله. نضيفو فاني، الخماره ديال الحلوى، عاد غادي نبداو نبسو الزبده مع الطحين. صافي غندخلو هاد الزبده هادي كامله للطحين. الزبده ديالنا مع الطحين مزيان ندخلوها حتى تنسجم مع الطحين كامل، وعاد غنعجنوها بالماء. والماء ديال العجينه دابا راه سخون الحال، عجنو غير بالماء ديال الروبيني. هاد الملوي هذا كيجي زوين، هشيش، يحمر الوجه. ملوي يختلف على الملاوي اللي كنديرو دائما، هذا كيطيب في الفران والاخر كيطيب في المقله. غادي نمسوه مزيان تنسجم مع الطحين مزيان، عاد نعجنوه. دابا غادي نعجنوه بالماء بارد. بسم الله. غنبقاو نخويو الماء غير بشويه بشويه. العجينه ما تكون رطبه بزاف وما تكونش قاصحه، عادي بحال الملوي العادي. المميز في هاد العجينه هذا ما كندلكوهاش، نيت نبداو ندلكو حتى تطرطق العجينه، عادي نخليوها عاديه. غنجمعوها ونلوها في بلاستيكه ونخليوها واحد 10 دقائق صافي، ونجبدوها نورقوها. بعد ما جمعنا العجينه ديالنا ودهناها شويه بالزيت، غادي ندخلوها دابا الميكا باش تطلق لينا مزيان. دهناها بالزيت باش ما تلصقش في الميكا. هكا نخليوها تطلق. دابا غادي ندوزو للخلطه. الحاجه اللي غادي نديرو لهاد الملوي، غادي نديرو 60 غرام ديال حليب غبره، وعندنا 4 ديال المعالق السنيده كبار، وعندنا 2 معالق ديال كريم باتيسير، وهادو هما ليمون اللي تيدخلوا الفران ديال الفلون. هو هادو غادي نديرو فيهم هاد الملوي هذا، حيت كيجي معمر خص يجينا شاد لا فورم ديال هاد الطاسات هادو. غادي نبداو على بركه الله. عندنا نص لتر ديال الماء نخويوه هنا، غنزيدو عليه بعدا غادي نخلطو هاد النواشف كاملين في حاجه وحده.
هاد الجوج ديال النواشف كريم باتيسير والحليب. تبقي لنا شويه ديال الكريم باتيسير، نزيدو عليه السكر وبعض المعالق وغادي نحركو مزيان. ملي بغات تخلطو مع الشكلاط تزيد مع الشكلاط ولا كل واحد اختيار، كل واحد المذاقات كتختلف. دابا غادي نديروهم يطيبو وغادي نرجعو الكريمه ديالنا كنبداو نخوطوها مزيان، نخليوها طيب مزيان، وهي كطيب وهي كتجمع حتى كتجمع مزيان. كنغطيوها بواحد السلوفان ونديروها في الثلاجه تبرد ونرجعوا لكم ان شاء الله باش نكملوا الوصفه. غادي نضربوهم على شكل مربعات، غادي نديرو مربعه في وسط مربعه، عاد ندلكوها ونلويوها ونقطعوها. نورقوهم مزيان وغادي ندهنوهم بالخليط اللي وجدنا. هذا حتى الخليط رائع جدا، خلي التوراق مزيان في المربي ديالنا. دابا غادي نهزو ديك الاولى اللي صايبنا، حيت راه صايبت وحده بعدا قبل، نحطها في وسط العجينه وغادي نطوي عليها بحال هذا الشكل هذا. نجيب وحده اخرى عاود نبقاو نديرو وحده في وحده حتى نساليو العجينه ديالنا كامله. ما درنا وحده في وحده، يعني قسمنا ديك العجينه، وحده درت فيها 4 ديال المربعات والاخرى درت فيها 5، وحده في وحده، يعني كتقرصي الوحده كديريها مربعه رغيفه وكديري الرغيفه في وسط الرغيفه. تكملنا هنايا عندي 4 والاخرى درت فيها 5. دابا غادي نورقوها مزيان ونعاودو نلويوها باش نقطعو الملوي ديالنا. كنورقوها بحال هذا الشكل هذا. دابا غادي ندهنوها شويه بداك الخليط، نعاودو داك الخليط شويه هكا. البنات بعد ما ورقناها هكا غادي نلويوها، بسم الله، نلويوها بحال هكا. البنات بعد ما لوينا العجينه ديالنا غادي نعبروا تقريبا 3 الصبعان وكنقطعوا بحال هذا الشكل هكا، بحال شكل مليويات صغيورين باش نديروهم في الفران. يجيونا عبار واحد، كنشدوهم بحال هاد الطريقه هذه، بحال هكا
نخليهم يرتاحوا شويه باش نضربوهم عاوتاني. كنشدو هاد الجنيبات هادو كنردوهم من التحت باش ميتحلوش. نخليوهم حتى يطلقوا وعاد نضربوهم ونديروهم في هاد ليمول هادو. بعد ما قرصناهم ودرناهم في ليمول غادي نديروهم في الفران سخون على درجه 180 درجه. غادي نطفيوهم من الفوق ونخليوهم يتحمروا من التحت عاد نشعلوا عليهم من الفوق. هذاك النص الاخر ديك المربع غادي نضربوها مزيان تنضربوها مزيان وغادي نقسموها. غنقسموها على 3 بحال هكا. اللي عنده الجراره ديال نشرطوا شويه من الفوق نخليو واحد شويه ديال الفجوات بحال هكا. غنهزو شويه د الكريم باتيسير وغادي نديروها في الوسط ونلويو. بحال هاد الشكل هذا. نلويو غير اللويه ونشدو غنقطعو نعاودو وحده اخرى. نديرو غير في جهات صغار وصافي. نوزعو مزيان الخليط في الوسط هكا. نبركو على الاطراف بحال هكا باش ما تخرجلناش الحشوه. البنات بعد ما طيبناهم في الفران كيجيو بحال هذا الشكل هذا. كيجي واحد الشكل اللي هو رائع كيحمر الوجه. المليويات ديالنا اللي عمرناهم بلا كريم باتيسير زيناهم شويه بالعسل والكاوكاو كيجيو بحال هذا الشكل هذا. كيجي واحد الشكل اللي هو راقي وزوين كيحمر الوجه. جربوهم وما غاديش تندموا. وشكرا لكم. غادي نقسمو وحده تشوفوا كيف جايه من داخل. شوفوهم كيجيو زوينين وكامشين. كيجيو فيهم كريم باتيسير راه مازالين سخونين. كيجيو فنين في المذاق وفي الشكل. تاكلوهم بالصحه والسلامه. جربوهم ما غاديش تندموا.